بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. من أراد أن يصوم صوما حقيقيا، الصوم الذي يريده الله عز وجل، الصوم الذي يريده الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله، الصوم الذي يريده خلفاء رسول الله الشرعيين الأئمة الطيبين الطاهرين صلوات الله عليهم أجمعين. من أراد أن يعرف فضل وعظمة وأسرار شهر رمضان المبارك، شهر الله، من أراد أن يعرف فوائد الصوم، من أراد أن يعرف ما له وما عليه من حقوق في شهر رمضان المبارك، من أراد أن يعرف كل هذه العلوم والمعارف والأسرار، فلا يشرق ولا يغرب ولا يتعب نفسه بالبحث في بطون أمهات الكتب. كل ما عليه هو أن يقرأ ويتأمل ويتدبر في الخطبة البليغة، الخطبة العظيمة التي ألقاها أعظم مخلوق على الإطلاق، الذي وصل قاب قوسين أو أدنى، الذي لا ينطق عن الهوى، الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله. الرسول الأعظم في مثل هذا اليوم، في آخر جمعة من شهر شعبان المبارك، ألقى خطبة بليغة عظيمة في استقبال شهر رمضان المبارك، مهيئا الأمة لاستقبال هذا الشهر العظيم، معرفا الأمة بعظمة وفضل هذا الشهر العظيم، معرفا الأمة بعظمة رحمة الله ومغفرته وكرمه على عباده في هذا الشهر الفضيل، معرفا الأمة كيف تصوم شهر رمضان صوما حقيقيا، معرفا الأمة الحقوق التي عليها في احترام هذا الشهر الفضيل. الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله كعادته لا يبخل على أمته بالتوجيه والنصح والإرشاد، في كل مناسبة يوجه الأمة إلى الطريق المستقيم، يوجه الأمة إلى السعادة الأبدية. الرسول الأعظم في مثل هذا اليوم، في آخر جمعة من شهر شعبان المبارك، ألقى هذه الخطبة البليغة التي هي كنز من كنوز آل محمد، سر من أسرار آل محمد، معرفا الأمة بأسرار وفضائل شهر رمضان المبارك. الخطبة التي ألقاها الرسول الأعظم في مثل هذا اليوم كلها أسرار ومعارف وعلوم. من أراد أن يعرف الصوم الحقيقي، ومن أراد أن يصوم صوما مقبولا، فما عليه إلا أن يقرأ ويتأمل ويتدبر في كل حرف وفي كل كلمة من هذه الخطبة البليغة. الخطبة التي ألقاها الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله في مثل هذا اليوم هي خطبة احتوت على الكثير كما قلت من المعارف والعلوم والأسرار، هي كنز من كنوز آل محمد، هي سر من أسرار آل محمد. أسأل الله عز وجل بحق محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين أن يبلغني وإياكم وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن نصوم هذا الشهر الفضيل في عامنا هذا وفي كل عام، والجميع بخير وعافية. فاح العبير بذكر أحمد وانبرى،
نحو القلوب معطرا ومبشرا في جمعة تهدي فضائل ذكره صلوا عليه فقد أتيت مذكرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وارحمنا بهم يا أرحم الراحمين. وجمعة مباركة ببركة وفضل الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وارحمنا بهم يا أرحم الراحمين.